السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع البيتزا، وأتمنى يا رب يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم الألوان لمربع البيتزا النهاردة الأورنج والأحمر والأخضر، ده لتزيين الأكلات أو الخضروات اللي بتكون فوق البيتزا نفسها. أما البيتزاية نفسها هتكون باللون الأصفر واللون الطوبي، ممكن تستبدلوا الأصفر باللون الافتح او الاغمق زي ما انتم حابين. اللون الطوبي ممكن تستبدلوه باللون البيج زي اللون ده مثلا، يعني زي ما احنا حابين نستخدم اصفر مع بيج او اصفر مع طوبي او اصفر مع اورنج، يعني زي ما يكون متوفر عندك الالوان اللي انت حاباها. وهستخدم اللون ده لقاعدة المربع، وزي ما احنا حابين نبدل في الالوان زي ما احنا عاوزين. بالنسبة طبعا للبيتزا نفسها انتوا هتشوفوا الالوان اللي تكون مناسبة لشكل البيتزا الطبيعي وتشغلوا بيه على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم، ومعانا ابرة التنظيف والقصافة بتاعتنا. اول حاجة نبتدي نعملها هي قلب البيتزا او القرص طبعا اللي هو الاول للبيتزا. هبتدي اكون دائرة سحرية على 2 من الاصابع، بسيب مسافة من الخيط و2 من الاصابع، ابتدي الف الخيط عليهم بالشكل دوت وارجع للخلف واجي تاني للامام، اجيب الخيط عكس بعضه وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. اتكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها زي ما احنا شايفين، والف ايدي الناحية التانية وخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة. اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بحافظ عليه يقفل لي الدائره السحريه في النهايه، اما طرف الخيط المتصل بالبقره او الشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما اشتغل لازم اقفل الدائره السحريه. هلف الخيط واخرج من الحلقه اللي عندي على الابره بسلسله، السلسله دي قفلت لي الدائره السحريه، بكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى. ولو بشتغل السطر الاول بغرزه الحشو هتكون هي ارتفاع الغرزه الاولى. طيب انا كده عندي هشتغل بغرزه العمود بلفه، هعتبر دي سلسله من ارتفاعه، وارتفاع غرزه العمود بلفه بيكون 3 سلاسل، هعتبر دي واحده منهم واكمل عليها كمان 2. 1 2. اصبح كده معايا عمود. هشتغل داخل الفراغ كمان 11 عمود، بيكون معايا الناتج في النهايه 12 غرزه عمود بلفه. بنشتغل العمود ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده، اصبح معايا حلقتين. هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم، بكمل 3. لو حاسين ان منتصف الدائره واسع شويه ومش عارفه اشتغل، بشد بالشكل ده شويه خيط البدايه وبضيقها زي ما انا عاوزه. هكمل لغايه ما اوصل للعمود رقم 11 وارجع لكم نشتغل رقم 12 مع بعض. كده اشتغلنا 11 عمود وده رقم 12. خلصنا السطر كده ب 12 عمود، بشد خيط البدايه بقفل الدائره السحريه عفوا بالشكل ده. معانا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في ثالث سلسله ارتفاع برفع الحلقه الاماميه بالشكل ده، وبعد كده انزلها تحت الابره وارفع الحلقتين اللي وراها على الابره ومعاهم كمان خيط البدايه. هسحب الخيط من تحت الحلقات دي ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. السطر الثاني فيه تزايد عندي على كل الغرز، برتفع 1 2 3 وبعتبر نفسي اشتغلت اول عمود في نفس الفراغ، تاني بشتغل عمود بلفه. بعد كده كل عمود بيقابلني بشتغل من تحته، من تحت حرف الفي بالشكل ده، فوقيه 2 عمود بلفه، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، وهكذا كل فراغ يقابلني بشتغل فيه انكريز تزايد، يعني بشتغل فيه 2 دبل كروشيه، 1 2 لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل نهاية السطر وارجع. في نهاية السطر بقى معايا 24 غرزة عمود بلفة. هروح لثالث سلسلة ارتفاع واقفل فيها بغرزة منزلقة، ومعايا كمان خيط البداية لغاية ما اخفيه خالص تحت السطور. السطر اللي جاي لسه بعمل تزايد. الغرزة الاولى فيها عمود بلفة، الغرزة التانية انكريز فيها 2 عمود بلفة، يعني عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين، وهكذا لغاية ما اوصل لنهاية السطر بيكون معايا 36 غرزة عمود بلفة. معايا 3 سلاسل اعتبرتهم عمود، هروح للفراغ رقم 2 اشتغل فوقيه انكريز تزايد ب2 عمود بلفة، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. الغرزة اللي جاية عمود 1 دبل كروشيه، الغرزة اللي جاية 2 عمود 2 دبل كروشيه في نفس الفراغ، 1 2، وهكذا عمود 2 عمود عمود 2 عمود عمود 2 عمود لغاية نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي اخر غرزة عندي هبتدي ادخل اشتغل 2 عمود بلفة كده، 1
وفي تاني عمود هبتدي اغير اللون للون الجديد. الف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. اخر حلقتين هسيب اللون الاصفر واجيب لون قاعدة المربع. انا حبيت ان نشتغل اللون دوت بالقاعدة، حسيت انه هيكون احلى. هسيب 10 سنتي والف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء، وادخل الف الخيط واخرج منه واقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة دي من تحت الحلقتين الموجودين عندي ايه على الابرة. 1 2 تالت سلسلة ارتفاع في العمود الاول، بروح ادخل فيها واخلي معايا كمان خيط البداية على الابرة، واسحب الخيط من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على ابرة بغرزة منزلقة بالشكل ده. هبتدي في المرحلة دي اكون المربع بتاعي. هنشتغل فين يا بنات؟ هنشتغل في الحلقة الخلفية في الباك لوب من الغرزة زي ما احنا ايه هنشوف دلوقتي. هرتفع بسم الله 1 2 3، وفي نفس الفراغ هشتغل كمان غرزة عمود بلفة. الغرزة اللي جاية هتكون غرزة نصف عمود. ازاي بشتغل غرزة النصف عمود؟ بلف الخيط على الابرة، معايا حلقة ولا فيط بقى حلقتين. احنا دلوقتي عندنا دي الحلقة الامامية ماليش علاقة بيها، هسيب الحلقة الامامية وادخل في الباك لوب الحلقة الخلفية، الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، الف الخيط واخرج منهم كنت 3 1 2 3. الغرزة اللي جاية كمان نصف عمود، هلف الخيط زي ما احنا شايفين. انا بحاول اقرب بس ايه للكاميرا. عندي هنا ده حرف الفي كامل، في حلقة امامية وحلقة خلفية. برفع الحلقة الامامية كده ماليش علاقة بيها، واروح للحلقة الخلفية وابتدي اشتغل النصف عمود زي ما احنا شايفين. 3 غرز الجايين، وكل شغلي هيكون في الحلقة الخلفية يا بنات. 3 غرز جايين هشتغل فوقيهم غرز حشو كده 1. ازاي بشتغل الحشو؟ بيكون عندي الابرة حلقة، بدخل فراغي في الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منه كده 2 3. ارجع نصف عمود نصف عمود 1 1. الغرزة اللي جاية 2 عمود بلفة في نفس الفراغ 1. كمان مرة في نفس الفراغ 2 2 سلسلة 1 2. ارجع في الفراغ اللي بعده 2 عمود بلفة 1 2. كده كونا زاوية. هرجع نصف عمود 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم نصف عمود 3 غرزة حشو 1 2 3. نصف عمود تاني. احنا زي بنرجع نكرر بقى، يعني نصف عمود نصف عمود 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة في الفراغ اللي بعده، وارجع نصف عمود نصف عمود 3 حشو نصف عمود نصف عمود، وهكذا كده 1 2 1 2 سلسلة، والفراغ اللي بعده 2 عمود بلفة 1 2. ارجع تاني اكرر نصف عمود نصف عمود 3 غرزة حشو نصف عمود نصف عمود، ونكرر بقى 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة في الفراغ اللي بعده. طيب ده لغاية ما اوصل لنهاية السطر بكمل بالطريقة دي. بالنسبة طبعا للخيط الاصفر بسيب منه مسافة تسمح طبعا ان احنا ننضفها، وببتدي اقص الخيط بالشكل ده. شكرا كده للون الاصفر. هبتدي بقى اجيب لون حرف البيتزا اللي هو بيكون لون كده محمر شوية كده ومقرمش، وطبعا احنا ايه كده هنجوع مع بعض ونبقى عايزين ناكل بيتزا، وانا بحب البيتزا بصراحة. هسيب 10 سنتي، الف الخيط بالشكل دوت، هقفله عقدة بداية. هنيجي بقى للجزء اللي احنا كنا سايبينه. بصوا يا بنات بسم الله الرحمن الرحيم، الجزء اللي احنا كنا سايبينه الحلقة الامامية من الغرزة شايفينها اهي بارزة عندي واضحة هنا في الوجه، هنا في وجه الشغل. هدخل هنا تحتها وهلف الخيط وهخرج. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين بالشكل ده. فوق كل حرف غرزة امامية حلقة امامية من الغرزة هدخل واشغل غرزة حشو 1 غرزة حشو، وهكذا فوق كل غرزة بشغل غرزة حشو فوق الحلقة الأمامية زي ما احنا شايفين. هكمل السطر دوت وهكمل السطر دوت بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لآخر الدوران وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده، خلص معايا السطر اللي باللون حرف البيتزا وكمان سطر المربع. هروح هنا بقى دلوقتي لأول غرزة اشتغلتها وهقفل بغرزة منزلق. هبتدي ارتفع سلسلة واشتغل غرزة حشو بس على الحلقة الخلفية.
بردك بشتغل على الحلقة الخلفية بالشكل ده. هسيب الحلقة الأمامية ماليش علاقة بيها، واروح للخلفية اشتغل في الباك لوب غرزة ايه حشو كمان. السطر كله غرزة حشو على الحلقة الخلفية. وده ليه؟ عشان خاطر احنا عايزين ان حرف البيتزا يكون ايه نازل بالشكل ده، زي بالظبط ايه حرف صينية البيتزا ما بيكون مدينا الشكل ده. هكمل لغاية نهاية السطر بالطريقة دي وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده خلاص قلب البيتزا وحرف البيتزا كمان تمام بالشكل ده. هبتدي بقى اقفل السطر ده خالص في اول غرزة اشتغلتها بغرزة منزلقة، والف الخيط بالشكل دوت واسحب مسافة من الخيط. اسحب بقى الخيط بالطريقة دي، وبعد كده ابتدي اسحبه من الخلف. هسحبه كمان من الغرزة اللي قبلها. السطر اللي قبله عشان بس ايه اعرف اسحبه داخل المربع من الخلف. وبعد كده الاتنين دول هسحبهم بقى ايه للداخل. وبإبرة التنظيف طبعا في النهاية بنبتدي ننظف الشغل بتاعنا ده كله. لسه طبعا الحرف المربع نفسه ما قفلناهوش اهو بالشكل ده كده. البيتزا جاهزة معانا. اخر حاجة كنت اشتغلتها كانت 2 عمود بلفة سلسلتين. اروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع في العمودين اللي هي طبعا اشتغلتهم في الاول. اول عمود منهم بقفل بغرزة منزلقة. ابتدي بقى اكمل المربع بشتغل سطرين كمان بنفس الطريقة اللي هشتغلها معاكم دلوقتي. هي اني برتفع 1 2 3 سلسلة، وفوق كل فراغ بيقابلني بشتغل غرزة عمود بلفة واحدة، عمود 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 لغاية ما بوصل للسلسلتين. داخل السلسلتين بشتغل ايه بقى يا بنات؟ بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، يعني عمود فوق كل فراغ يقابلني حتى نصل الى سلسلتين الزاوية. بشتغل السطر ده وكمان سطر فوقيه او سطرين على حسب ما انت حابة حجم المربع. كده وصلت ليه سلسلتين الزاوية. بشتغل 1 عمود كمان 1 عمود يبقى 2 2 سلسلة 1 2، وفي نفس الفراغ كمان 2 عمود 1 2. طيب بعد كده بشتغل عمود عمود زي بالظبط ما اشتغلت هنا اعمدة. لما بوصل للسلسلتين بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة، وبعد كده برتفع 3 سلاسل، وفوق كل عمود يقابلني بشتغل عمود، يعني اي عمود هيقابلني في السطر بشتغل فوقيه عمود، ما عدا مكان السلسلتين بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. طيب هنكمل بقى السطر اللي جاي هكمله لوحدي، وانتوا عارفين زي ما قلنا دلوقتي طريقة شرحه ايه، وكمان السطر اللي بعده. اما دلوقتي احنا محتاجين بقى نعمل الشكل اللي داخل البيتزا. تعالوا نعمل شكل الطماطم. نكون دائرة سحرية وداخل الدائرة السحرية هشتغل 6 غرز حشو بقفلها بسلسلة، والسلسلة دي هي ارتفاع غرزة الحشو. الدائرة واسعة شوية مش عارفة اشتغل، بشد ايه خيط البداية عشان اوصل للمقاس اللي انا حباه. داخل الدائرة بشتغل 1 بسم الله الرحمن الرحيم 1 2 3 4 5 6. اشد خيط البداية واقفل. في اول غرزة اشتغلتها بدخل فوقيها بالشكل ده واقفل بغرزة منزلقة. بنسيب حوالي 10 سنتي، او بسيب بقى مسافة تكون تسمح لي ان انا اخيط الجزء الاحمر ده، يعني اكتر من 10 سنتي شوية في البيتزا. الجزء دوت بنضفه بإبرة التنظيف. نشوف ازاي بسرعة كده. مطلعتش مظبوطة. بدخل فين يا بنات بقى؟ بصوا انا عندي عايزة وش الشغل بس نضيف اهو.
هنا بدخل تحت الغرز نفسها كده مرة كده، وتاني امشي بالخيط حوالين داير كده حوالين الغرز لغاية ما اخفي الخيط كله الاحمر ده، او اتأكد طبعا ان هو مش هيفك معايا، والشكل ده خلاص احنا خيطناه اكتر من مرة عمره ما هيفك معاكي. في النهاية بقص ايه الخيط ده بالشكل ده، وبواقي الخيوط احنا طبعا عارفين ان احنا ايه بنشيلها. اجي دلوقتي بقى بعد كده بلضم الخيط الطويل اللي احنا عاملينه نشبك بيه الوحدة بتاعتنا في البيتزا، وهاجي هنا في اي مكان في البيتزا ابتدي بقى ادخل اشبك بالشكل ده، انزل تاني ادخل وامشي لغايه ما اوصل لجزء تاني اهو في نفس المكان، بدخل وامشي المكان تاني لغايه ما بثبت وحدتي في البيتزا بالشكل ده، وانزل بقى للخارج كده من الخلف، ابتدي ادخل تحت الشغل مرة كده رايح مرة جاي، ارجع تاني رايح، وكده خلاص نقص ايه الخيط الزيادة ده. بالنسبة للطماطم زي ما احنا شايفين اظبط شغلي وافرده. طبعا بعد كده لما بنيجي نشتغل بعد ما نخلص شغلنا بنكوي الشغل بتاعنا ده. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. انا عملت باللون البرتقالي 2 وكملت كمان واحدة باللون الاحمر، وعملت 2 باللون الاسود على اساس ان هما زي الزيتون، وهنعمل مع بعض دلوقتي اللون الاخضر اللي هو اوراق الريحان او الفلفل الاخضر، يعني على حسب ما ايه احنا بنحب البيتزا بتاعتنا. هسيب مسافة من الخيط وبعد كده يعني ممكن مسافة صغيرة مش مشكلة، لان هندخلها داخل الشغل دلوقتي واحنا شغالين. اللون الاسود اشتغلت بخيط نول فرنساوي اللي هو المكرمية الرفيع مع ابرة رقم 2.5 ملم عشان بس تدينا شكل الزيتون بشكل اصغر. بقفل عقدة بداية وبرتفع بسم الله 1 2 3 4 سلاسل. هسيب السلسلة الاخيرة واروح لسلسلة رقم 2 واشغل 1 2 غرزة حشو في نفس الفراغ، والسلسلة اللي بعدها 1 2 والسلسلة اللي بعدها 1 2. نسيب مسافة للخياطة وابتدي اقص واسحب الخيط ده بالشكل ده. الخيط البداية هخليه بقى بالشكل ده تحت القطعة نفسها بحيث انه ايه ما يبانش معايا. اجيب الجزء اللي هشبك فيه الجزء الاخضر وابتدي بقى ايه زي بالظبط ما شبكنا الاجزاء التانية، ادخل في مكان وارجع تاني ادخل للمكان اللي بعده، انزل تاني في نفس المكان واروح للمكان اللي ابعد، وهكذا حتى يتم تثبيت القطعة. وكملنا كمان انا كملت مع نفسي السطرين اللي احنا اتفقنا عليهم بغرزة العمود لاستكمال المربع. كده خلاص البيتزا بتاعتنا جاهزة. اتفضلوا معانا بألف هنا وألف شفا. لو حابين تضيفوا عليها اي مكونات تانية هتكون طبعا احلى، وكل حاجة من ايديكم بتكون احلى. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي، وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.